السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. ثانوية عامة 2024. الفيديو ده مختلف عن باقي الفيديوهات اللي انا صورتها كلها، لان اي فيديو انا صورته باختصار كان بيبقى ليه سكريبت وببقى عارف انا طالع هقول ايه ومحدد الكلام اللي هتكلم فيه. بس الفيديو ده مختلف لان الفكرة بتاعت الفيديو ده لسه جايالي دلوقتي وقمت مصورها في الحال. بجد الفيديو ده مختلف لان في الفيديو ده هتكلم لك فيه عن نصيحة تعتبر اغلى نصيحة واهم نصيحة دلوقتي لاخر اسبوعين ثانوية عامة. الكلام اللي في الفيديو ده بجد مهم جدا، لازم تبقى فاهمه كويس قوي. والله بجد انا مش طالع في الفيديو ده اقول لك كلمتين علشان الغرض اعمل فيديو وابقى منزل فيديو على اليوتيوب والله ينحرق الفيديو. الغرض الاساسي من الفيديو ده هو مصلحتك انت، وابقى موضح لك النقطة دي واقدم لك النصيحة دي لعل وعسى حد فيكم يستفاد بيها، وتبقى فعلا هي النصيحة اللي تغير له الشهر ده في الثانوية العامة ويقدر يخش الامتحانات وهو مطمن وهو مش خايف من اهم حاجة. طيب، باختصار مبدئيا اول حاجة انا عارف الظروف اللي انت عايشها دلوقتي، ومقدر جدا الظروف اللي انت فيها والضغوطات اللي عليك وكل حاجة انت مريت بيها، لان انا لسه معدي من التجربة وما بقاليش فترة كبيرة. بجد انت دلوقتي في مرحلة تعتبر اصعب مرحلة في الثانوية العامة. انت دلوقتي حرفيا متداس عليك ضغوط كتير وشايل هم كل حاجة وتراكمات عليك، وانت دلوقتي فترة المراجعة والمفروض بتراجع وبتحل وشايل هم الامتحان وشايل هم ايه اللي هيحصل لو غلطت درجات كتير وشايل هم النتيجة وما بعد النتيجة. انت دلوقتي حرفيا في موقف ما تحسدش عليه، والله في موقف لا تحسد عليه. انت دلوقتي بجد انا عارف والله ومقدر الكلام ده كله اللي انت يعني خلاص تعبت ومش قادر تواصل ومش قادر تعمل اي حاجة والله. وده حقك لان انت شفت فعلا سنة، يعني سنة صعبة جدا، وانت خلاص في ختام السنة دي والضغوط زادت عليك الشهر ده ومش قادر تكمل، وحاسس ان انا خايف من اللي هيحصل وخايف من النتيجة في الاخر وخايف ما اديش كويس في الامتحان، وكل الكلام ده في دماغك وانت مش عارف تعمل ايه. اول حاجه انا مقدر الكلام اللي انت قلته ده دلوقتي واللي انت فيه، لان انا عارف الظروف دي وبجد ظروف وحشه جدا لاي طالب فيكم دلوقتي. فالنصيحه اللي عايز اقدمها لك في الفيديو ده اللي انت تشيل الكلام اللي انا قلته ده كله من دماغك دلوقتي. حرفيا والله انت لازم دلوقتي تبقى عارف انت بتعمل ايه. دلوقتي ما ينفعش ابدا اللي انت تفكر فيما بعد الامتحانات. ما ينفعش اصلا دلوقتي تفكر الامتحان هيجي ازاي ويا ترى هل هحل كويس ولا هغلط درجات كتير. ما ينفعش دلوقتي تبقى شايل هم النتيجة وانت لسه ما امتحنتش اصلا، وايه الخوف بتاع النتيجة والتفكير الزائد عن الحد اللي انت بتفكر فيه دلوقتي. هو طبيعي كل واحد فينا داخل خلاص على الامتحانات فانت خايف. الخوف الطبيعي اللي يخليك تذاكر ده تمام مسموح لك بيه، انما الخوف الزيادة اللي ينقلب بقى للضد ده غلط جدا يدمرك الفترة دي. انت لازم تبقى شايل الكلام ده كله من دماغك. انت لازم دلوقتي الحاجة اللي انت تبقى مركز فيها ازاي هستغل اخر اسبوعين ثلاثة دول في الثانوية، ازاي هقدر الم اللي تراكم عليا، ازاي هقدر احل، ازاي الكلام ده كله هو اللي لازم تبقى مركز فيه دلوقتي، وتبقى عامل بيه منظم الاسبوعين ثلاثة دول. خلاص السنة بتخلص، لازم تبقى منظم ايه اللي هتعمله في اخر اسبوعين ثلاثة دول. ما تسيبش الدنيا كده على بعضها. لو سبت الدنيا كده الدنيا هتفرط منك والله ومش هتبقى عارف انت بتذاكر ايه ولا بتعمل ايه. فاللي انت مطالب بيه دلوقتي واللي عليك دلوقتي اللي انت تبقى عارف هتمشي الاسبوعين دول ازاي في جدول لطيف. انما اللي انت تفكر الامتحان هيجي صعب ولا سهل، طب انا هحل كويس في الامتحان ولا لا، طب بالنسبة النتيجة هتبقى ايه اخبارها، وهل هخش الكلية ولا مش هخش، طب كلام الناس، طب انت دلوقتي بتفكر في حاجات والله العظيم تضيع وتقسم اي حد. بجد الكلام ده لازم تبقى فاهمه. انت ما ينفعش تفكر دلوقتي، يعني انا عارف انت كم الضغط اللي انت فيه، بس حرفيا انت لو خليت دماغك، لو سلمت دماغك للكلام اللي انا قلته لك ده، اللي انت بتفكر فيما بعد الامتحان وبتفكر في النتيجة وبتفكر في ده كله، انت حتى وانت بتذاكر مش هتبقى مركز انت بتذاكر ايه. يا فرحتي دلوقتي اطلع اقول لك ازاي تذاكر 16 ساعة اخر اسبوعين وانت اصلا الكلام ده كله في دماغك وانت بتذاكر. والله لو عملت ايه المعلومة ولا هتثبت ولا هتستفيد حاجة من اللي انت ذاكرتها. انت لازم تبقى راكن اللي انا قلته لك ده كله، ما ينفعش تفكر فيه خالص.
مالكش دعوه يا عم النتيجه هتبقى ازاي، مالكش دعوه الامتحان هيجي صعب ولا سهل، ما انت هيبقى ليك، هيبقى للدفعه كلها. انت مالك انت بالنظام الاسئله هيبقى صعب ولا سهل؟ انت مالك هتجيب درجه ايه؟ انت ما عليكش حاجه اللي انت الا انت تسعى. غير كده مش بتاعتك انت. هتجيب حلو هتجيب وحش بقى مش بتاعتك، دي حاجه في ايد ربنا مالكش دعوه بيها. انت دلوقتي اللي مطالب بيه السعي بس، اللي انت تذاكر وتحل وتبقى عارف اولك ايه واخرك ايه، وتبقى مستعد كويس للامتحانات. غير كده مالكش دعوه بحاجه. فبجد الوقت ده لازم تستغله، وفكك بقى من شغل الخوف ومن شغل هعمل ايه في الامتحانات والنتيجه وده كله. خوفك من النتيجه ده هيجي لسه وقته يا حبيبي، والله بعد الامتحانات هيبقى الوقت لحد ما النتيجه تظهر، ده كله وقت خوف، وخاف براحتك بقى، لان انت الخوف ده مش هيأثر على حاجه. انما تخاف دلوقتي وتضيع الاسبوعين اللي انت فيهم، وتضيع كمان الامتحانات، فده اللي غلط، فده اللي يدمرك دلوقتي. فانت بجد لازم دلوقتي تبقى دماغك كده صافيه. انا المفروض تسأل نفسك، انا المفروض هعمل ايه في الاسبوعين دول؟ انا المفروض هبدأ ازاي؟ لو في حاجه انا مراكمها هخلصها ازاي؟ لو سبت حاجه في الشرح اذاكرها من اول وجديد ازاي احل؟ ده اللي انت لازم تبقى بتفكر فيه دلوقتي وبتفكر فيه كل يوم. انا ازاي هخلص ابقى مستعد للامتحان؟ مالكش دعوه انا هعمل ايه في الامتحان، مش بتاعتك والله، مش بتاعتك النتيجه هتبقى ايه. انت ذاكر واعمل اللي عليك وخش يا عم ومالكش دعوه. لازم اطمن كده، لازم سيبها على ربنا. وبجد علاج الموضوع اللي انا بقوله لك ده، اللي انت تبقى راضي واللي انت تبقى قريب من ربنا فعلا الفتره دي. ارضى باي حاجه يا عم تيجي والله. بس انت دلوقتي هتتكلم هتفكر في الحاجات اللي انا بقولها لك دي ما بعد الامتحانات. بجد انت يعني انت دلوقتي بتضيع نفسك وانت مش حاسس والله. فبجد فكك خالص من الامتحانات وفكك خالص من النتيجه. انت دلوقتي ركز هتقدر تلم الدنيا ازاي، وهتعمل ايه الوقت ده اسبوعين ثلاثه دول هتقدر تستغلهم ازاي صح. ومالكش دعوه بالامتحانات بقى هتيجي ازاي، ومالكش دعوه بالنتيجه هتبقى نظامها ايه. والله الفيديو ده مش اي كلمتين بقولهم لك علشان الاسم اللي انا عملت فيديو، والله ولا في بالي ده. الغرض الاساسي زي ما قلت لك في اول فيديو والله مصلحتك انت. بجد نصيحة من أخ لسه معدي بالظروف دي من فترة بسيطة والله. فأنت لازم الكلام ده تبقى فاهمه، ولازم تبقى عارف إن الموضوع ده مش بإيدك أنت. اللي جاي بعد الامتحان والنتيجة دي مش في إيدك. أنت دلوقتي ما تضيعش اللي أنت مطالب بيه علشان تركز في حاجات تانية أنت مش في إيدك أصلا. حتى لو فكرت فيها من هنا للصبح ولا هيتغير حاجة ولا هيعمل حاجة، بل بالعكس أنت بتضيع الوقت اللي أنت لازم تسعى فيه. يعني أنت الوقت اللي لازم تشتغل فيه هتضيعه بالتفكير، فانت خسرت ده وخسرت ده. لان هتعمل ايه في الامتحان والنتيجه وده كله مش في ايدك. فلازم تبص للي في ايدك دلوقتي، لازم تبص في المذاكره اللي انت بتذاكرها دلوقتي. والله الفيديو ده بالنسبه لي اهم فيديو للثانويه العامه دلوقتي من وجهه نظري انا. لازم تبقى فاهم النقطه دي، لازم تبقى عارف ان انت مش مطالب باي حاجه الا السعي. غير كده يا عم مالكش دعوه، سيب الباقي بقى على ربنا، مش بتاعتك انت. فدي كانت اغلى نصيحه كنت لازم اقدمها لك دلوقتي علشان تبقى فاهمها. وبجد انت الفتره دي بقى اللي عليك حاجتين اتنين، اللي انت تحاول تخلص اللي متراكم عليك وتحل كتير الفتره دي وتراجع. والحاجه التانيه الدعاء. يعني ايه الفتره دي على قد ما تقدر بجد. غير كده ما تفكرش بحاجه جايه، غير كده ما تفكرش في النتيجه. وبكده نكون خلصنا الفيديو. يا رب تكونوا استفدتم وقدرت اوصل لكم الحاجه اللي انا كنت عايز اوصلها لكم الفيديو ده. وبجد ما تقلقش خالص، ان شاء الله ربنا هيوفقكم كلكم. يا ريت تشير الفيديو ده على اي جروب تعليمي او لاصحابك علشان برضو بجد يبقى الكل فاهم النقطه دي، لان النقطه ديت والخوف ده بيدمر اي حد والله في الفتره دي. لو سبت نفسك للخوف ده فانت خلاص انت كده ضعت. يا ريت لو تشيروا الفيديو ده، ويا رب اللي يشير الفيديو ده يجيب 95% يا رب. بس كده اشوفكم الفيديو الجاي.